مبدئيا كده انا لما خلصت المسلسل كنت مبسوط وراضي عن اللي شفته بشكل عام. المسلسل قدر يكسب الرهان الكبير اللي كان عليه بسبب البروباجندا اللي اتعملت له قبل حتى ما يتصور. واكيد المسلسل كان فيه سلبيات، لكن بصراحة ايجابياته غطت في اوقات كتير على السلبيات دي. من اكتر الحاجات اللي عجبتني في المسلسل جودة الصورة، واللي اقصده بجودة الصورة هو الشكل النهائي اللي وصل لنا على الشاشة. يعني ممكن تتفرج على مسلسل يعجبك فيه التصوير بس الالوان ما تبقاش قد كده، او الديكور ما يبقاش مظبوط، لكن بصراحة الجودة النهائية اللي شفتها كنت سعيد جدا وراضي بكل تفاصيلها. المسلسل دخل تقييم افضل 250 مسلسل في التاريخ على IMDb، ووصل المرتبة رقم 176، وترتيبه عمال يتغير كل شوية، لكن دخوله اصلا التصنيف من الاول كان انجاز كبير. الحلقة الاولى كانت احداثها بطيئة شوية، وده الحقيقة مش عيب خالص، لانه في الحلقة دي بيعرفك على الشخصيات وتفاصيل هيتبني عليها باقي الحلقات. الحلقة التانية كتير مننا كان مستني يعرف اكتر عن شيراز وايه حكايتها وعملت ايه مع رفعت وهو صغير، بس اتفاجئنا بقصة تانية خالص واحداث مختلفة دخلتنا في رحلة مع الموميا كانت مقبولة ومش مملة. الحلقة التالتة دي بقى اسوأ حلقة في المسلسل. زي ما قلت في المراجعة اللي فاتت، الشكل الكرتوني للعساس فصلني جدا، رغم ان الحلقة دي ظهر فيها شخصية لوي المهمة جدا والمؤثرة في باقي الحلقات، بس بجد مش قادر اسامحهم على كواليتي الغوريلا اللي بيكون احسن من كده في افلام الكرتون. الحلقة الرابعة قدرت بسرعة تخليني ارجع تاني لحماسي، وغطت على كوارث الحلقة اللي قبلها، وكان فيها تمثيل ومشاعر عائلية حلوة جدا، خصوصا بين رفعت ورضا اخوه اللي بالمناسبة مثل حلو قوي في المسلسل ووصل للقمة في الحلقة دي. انا مش جاهل عشان اصدق الكلام ده. جاهل؟ مش جاهل زينا، مش جاهل زيي. دي العلم واليد اللي اتشججت في الارض عشان انت تروح المدارس، في الاخر تقول لي جاهل. انا عرضت عشان انت تقع من فوق تلاقي حد يسندك. وظهور الدكتور اللي كان اختيار ممتاز قوي للدور، رغم انه وجه جديد لكنه كان في مكانه، وكنت كل مره بشوفه بحس بقلق وتساؤلات عن ايه اللي ورا الدكتور ده. بيقولوا ان اداها غولة ومتنكره في شكل بنت، اجمل بنت ممكن تشوفها في حياتك. لو رحت ناحيه المصرف بالذات بتنده عليك، ونادها الاولى بتبقى عبده صوتها الرقيق، بتساهم وتسرح على امر انك تشوفها. اما الندهه الثانيه فدي بقى مرحله الهياج. اما الندهه الثالثه فبتخليك تهلفظ كده بالكلام، وبعدها محدش يقدر يقف في طريق انك تمشي وراها لحد النهايه. في الحلقه الخامسه مستوى التمثيل عالي قوي، واحمد امين حسسني اني بعاني زيه بالظبط ومش عارف انام من الجاسوم. واي حد هيشوف الحلقه دي هيرتبط بيها جدا، لانه اكيد مر بحاله الجاسوم دي مره وهو نايم، بس مش فاهم ايه لازمه هدى المفتي في مشهد في اول الحلقه كضيفه شرف. يعني ايه نجيب ضيف شرف عشان ياخد حقنه ويصوت شويه؟ دكتور رفعت، انا مش عارف اشكر حضرتك ازاي، بسبب توصيه حضرتك البحث بتاعي اتقبل هنا في الكليه. في الحلقه السادسه ابتدينا رحله جوه البيت مع رفعت وحقيقه قصه شيراز، وهل هي معاه ولا ضده، ومين الشرير الحقيقي اللي كان مدمر حياته. الحلقه كانت في التوب وما فيهاش غلطه. احمد امين في دور رفعت كان عظيم، ورغم انه ممثل كوميدي لكنه ما خرجش لحظه واحده بره الشخصيه ومعاناتها ومشاعرها مع عيلته ومخاوفه. خلاويص خلاويص وحتى مع حبيبته ماجي كان في مشاهد رومانسيه جدا، ولا كانها في احسن فيلم رومانسي. قول لها استني يا ماجي، قول لها بحبك. اتمنى الرحله تكون مريحه. ايه
اللي بقول عكس اللي في دماغي. مش هتبقى رفقت لو ما عملتش كده، بس خلاص انا مش عايزه اتخيل اللي في دماغك. الحل الوحيد انك تقوله بصوت عالي لما تبقى قادر تقوله. سكوتلاند مش بعيده. رفعت اسماعيل، استاذ دكتور امراض دم وحمار كبير. وعلى فكره بتكون مخاطره كبيره قوي لما ممثل كوميدي يدخل تجربه زي دي، بس لما بينجح بيقدم لنا ادوار بتتحفر في ذاكرتنا وما بننساهاش ابدا، زي دور احمد حلمي في اسف على الازعاج او محمد سعد في الكنز. احمد امين خد الدور في حته تانية خالص، ولو فضلت اتكلم عنه ساعتين مش هديله حقه. بصراحه هو كان جوهره المسلسل. رزان جمال في دور ماجي حسستني انها فعلا بنت اجنبيه وجايه من بره بالعربي المكسر بتاعها، لدرجه اني بدات اشك انها ممثله اجنبيه فعلا مش لبنانيه خالص. وحبها لرفعت ومشاهد الرومانسيه بينهم كانت حلوه قوي، وكنت بستمتع كل ما يدخلوا مع بعض في مشاكسات اتنين حبايب. ما سألتش عشانك جبان. انا جبان؟ يمكن مش بتخاف من موميا ولا من وحش بالصحراء، بس لسه خايف تقرب من حد طول اللي جواك. ده غير شكلها والشعر الاحمر اللي كان حلو قوي عليها وكان مناسب للدور جدا. آية سماحة عملت دور ممتاز وقدرت تخليني اتعاطف معاها، وصعبت عليا في اوقات كتير في معاناتها في حبها لرفعت اللي ما بيحبهاش ومش حاسس بيها وكان مجبر عليها. انا اسف. على ايه؟ على كل حاجه، ان انا كنت السبب في تعبك وعلى طريقتي. انا عارف ان اسلوبي مش احسن اسلوب ممكن. ملوش لزوم الكلام ده يا رفعت. انت ما قدرتش تحبني ودي حاجه مش محتاجه اعتذار. الواحد لو قدر يحكم على قلبه الناس كلها كانت ارتاحت. سماء ابراهيم في دور رئيفة عملت الست المصرية اللي في كل بيت بدون اي تصنع، ما كانتش بتألف في الدور ولا بتعمل غير المطلوب بالظبط، اللي هو انا اهو ست مصرية بتخانق مع جوزي بس بحبه قوي وعايز اخويا يتجوز قريبتنا الطيبة اللي شبهنا ويبعد عن الخواجاية. مين دي يا رفعت؟ ده اللي كنت خايف منه. رئيفة بدأت تسن السكينة. آسفة، أنا كنت زميلة رفعت في الجامعة. ترطني بالعربي. أيوة، شكرا. رشدي الشامي اللي قام بدور رضا انا الحقيقه ما شفتلوش حاجه قبل كده، ورغم انه عمل مشاهد قليله ومش بيتكلم كتير لكنه ممثل تقيل جدا وكان مؤثر قوي في كل مشهد بيظهر فيه. نداها ندهته، يعني ممكن تندهوا للمره التانيه وساعتها هتبقى نصيب. بس تخاريف هنا جت بس. الاطفال كانوا كلهم ممتازين، خصوصا اللي عمل الدور شيراز والولد الاسمر اللي عمل دور ابراهيم والولد اللي عمل دور رفعت وهو صغير. انا عرفت ان جدك هو اللي حبسك. اوعى تقول لحد انك شفتني، لو جدي عرف هيموتني. شيراز انا بحبك. وكان في ادوار تانية صغيره مميزه زي دور احمد داش في الحلقه الاولى. انا همسكك. ودور الام العبقري ومشهد احمد امين معاها اللي بالنسبه لي كان احسن مشهد في المسلسل كله، ورغم ان دور ام وست مشلوله ما بتتكلمش لكنها ابدعت فيه وكانت بتعبر من غير ما تعبر، لدرجه اني قريت كلام كتير في عينيها ما قالتهوش. انت وحشتني يا امي. نفسي اسمع منك كلمه تدلني. ازاي اخرج من المتاهه اللي انا فيها دي؟ المسلسل كله عظيم ويستاهل تشوفه وتفتخر بيه، ومفيش اي عمل فني كامل بدون اخطاء، وبلاش عقدة الخواجة تسيطر عليك وتقعد تتصيد الاخطاء اللي بتكون موجودة في اي عمل اجنبي مهما كان عظيم. دي كانت حلقة النهاردة من سينماتيكا، استنوا الحلقة الجاية بمراجعة جديدة ويا رب تعجبكم. كان معاكم محمود الفقي.